الله يجعل ربي شوف هذا العباد، يا ربي يا ربي. والله وتسقموا رواحكم ينزل الخير من السماء، والله العظيم. والله انا من تيارت وجيت عندكم خوتي، والله العظيم ولو كان تسقموا رواحكم ينزل لنا الامطار من السماء، والله العظيم. وكان تسقموا رواحنا في شهر هذا تيدخل رمضان، والله تشوف الخير. يا ربي الحمد لله بك، الحمد لله بك. ادعينا الحاج، ادعينا. والله ما تخاف، والله ما تخاف، قسما واضح تمشي نيشان توصل، والله تمشي نيشان والله توصل. اما تمشي والله يديك البحر. الحمد لله، الله يجعل الشباب تاعنا، الله يجعل الشباب تاعنا يغير ربي. ربي يحفظك بابا. غير. الله يستر. ربي يسترنا ويحفظ لنا هذه الدولة. والله والله ما كان دولة كما هذه. والله من نشوف فلسطين نبكي، نقول الله يرحم هذه الدولة. تاكل باطل، تشرب راقد، توعد واحد يتقهويك، كل شيء باطل. هاي وين عندي rendez-vous، جيت غير يامس والله لا طوالي قري خويا الاثنين غدوه نفوت. الحمد لله. الحمد لله في الجزائر تاعتنا، والله ونسقموا رواحنا. الله يرحمهم، والله الله يجعل يقلع عليهم هذا الرصاص، هذا العدو نعله الله هاس. والله الله ينعله الله هاس. رانا نشوفوهم. والله لنا نشوفوا هذو ولادنا فلسطين وكثر البزوز يشبهونا، ندعو لهم الخير ان شاء الله، وان شاء الله يروح عليهم هذا الهول. الجزائريين اتقوا الله، راكم في رحمه، والله راكم في رحمه. والله ما كنا نلبسوا هذا الصوالح، راكم في رحمه. وتحيا الرئيس تاعنا.